على فكره السايس بيكسب اكتر منك، بس تعرف بقى مين تاني بيكسب اكتر منه؟ في نفس الوقت اللي انت بتتخانق فيه على مكان تركن، في واحد تاني بيعد فلوس، واللي بنتكلم عنه هنا هو واحد من اذكى الاستثمارات العقاريه، الباركينج، الجراجات. مستحيل يا عم، الناس بتحب تستثمر في الشقق او المحلات، لكن محدش بياخد باله ان قطعه ارض صغيره من غير تشطيب ممكن تدخل دخل ثابت وعلى مدار الساعه. وده طبعا غير اهم حاجه، ان مع زياده عدد العربيات كل سنه والمساحات اللي ممكن نركن فيها بتقل، الطلب على الجراشات بيزيد والاسعار بتولع. ففي فرصه قويه ليك قوي هنا. ازاي بقى؟ بدل ما تاجر شقه في الشهر، الباركينج بيتاجر بالساعه، يعني فلوس حرفيا داخله كل دقيقه، ومصاريف تشغيل بسيطه، ومفيش صيانه معقده، والتشطيب مش مكلف. تعالى بقى اقول لك العائد قد ايه. بيوصل من 6 ل 12% سنويا، اغلى من اغلب انواع العقارات الثانيه. وفي مناطق في القاهره ركنه واحده في جراج خاص وصلت ل 100 جنيه في الساعه، يعني في 10 ساعات شغل في اليوم. الرقم مش معقول، ودي مش النهايه. المستقبل هيزود قيمه الاستثمار ده اكتر، ومع انتشار العربيات الكهربائيه اللي بتسوق نفسها، الطلب على الباركينج الذكي والامن هيكون ضروري جدا. حابب اسمع رايك. لو معاك راس مال دلوقتي، تشتري شقه ولا تشتري ارض تحولها لجراج؟